الأول ديال la comptabilisation de la constitution d'une société anonyme. Les règles générales de la comptabilisation. l'enregistrement comptable. أول حاجة نبداو بها هو أن في الكونتابيليتي دو سوسيتي كيكون عندنا واحد ثلاثة ديال لي زابور. كاين ابور اون نيميرير، ابور اون ناتور، ابور اون اندستري. هاد لي تخوا زابور الاول لابور الاول اون نيميرير يعني ملي لا سوسيتي كتبغي تصايب زعما ملي كيبغيو يتجمعوا لي زاكسيونير باش يصايبوا ان سوسيتي، كل واحد واش كيجيب. كاين اللي كيجيب الفلوس، كاين اللي كيجيب دي ماشين، كل واحد واش كيجيب. كاين اللي كيجيب الخبره ديالو، المعرفه ديالو، كل واحد واش كيجيب. لابور اون نيميرير هما الفلوس اللي كيجيبوا الفلوس. لابور اون ناتور هما هادوك اللي كيجيبوا لي ماتيريال بحال ماشين، بحال شي حاجه بحال هكا. و لابور اون اندستري هو اللي كيجيب هذاك المعرفه ديالو، يعني كيجيب الخبره ديالو، ما كيجيبش شي حاجه اللي ملموسه ولا شي فلوس ولا شي حاجه. المهم نبداو اول حاجه. les écritures comptables doivent obligatoirement constater les deux phases prévues par la loi relative aux sociétés anonymes, la phase de souscription et la phase de libération des capitaux. La phase de souscription est une phase de promise d'apport. les écritures comptables كاين جوج حالات كنديرو لا فاز الاولى ديال السوسكريبسيون ولا فاز الثانيه ديال لا ليبراسيون. هاد لا سوسيتي انونيم اللي كتصايب خاصها تخلص واحد الفلوس، وهادوك الفلوس كياخد الكونساي دادمينستراتيف كيقول لهم خصكم تجيبوا لينا واحد الفلوس. في المرحله الاولى ديال السوسكريبسيون ملي كنديروها في الجورنال، يعني هذيك المرحله ديال فاش كنعيطوا لهم كنقول لهم خصنا الفلوس، خصكم تدخلوا لينا الفلوس. المرحله الثانيه لا فاز ديال لا ليبراسيون ملي الشركه كتخلص هذوك الفلوس. لا phase de souscription est une phase de promesse d'apport. Pour l'enregistrement on utilise le compte 3461. هذا الكونت هذا ديال associé compte d'apport en société كنديروه في الجورنال ملي كيكون عندنا لابور اون نيميرير، يعني هذاك الاكسيونير عندنا جايب الفلوس. dans le cas où les apports sont effectués en numéraire et en nature, deux comptes divisionnaires pouvant être utilisés. وملي كيكون عندنا فهاديك لا سوسيتي كاين اللي يجيب الفلوس وكاين اللي يجيب لي ماشين، يعني كاين اللي يجيب لي زابور اون ناتور وكاين اللي يجيب لي زابور اون نيميرير، كنزيدو على هذيك 34 61 كنزيدو عليها واحد باش يتسمى ابور اون نيميرير، باش نفرقوه على لابور اون ناتور. بلاص ما كنزيدو واحد كنزيدو جوج، كنديرو 34 61 جوج. La phase de libération correspond à la phase au cours de laquelle les actionnaires mettant les apports en nature ou en numéraire à la disposition de la société. La loi exige la libération intégrale des actions représentatives d'apports en nature et la libération en moins de 25% pour les actions représentative d'abord en numéraire. كاين واحد الحاله لونتربريز ما كتقدرش تسدد هذوك الفلوس في دقه واحده، يعني يمكن ليها هذوك الفلوس تخلص بشويه بشويه، واقل حاجه يمكن لها تبدا بها الخلاص هو 25% من هذوك الفلوس كاملين، يعني تبدا من 25% والفوق 75 50 حتى ل 100%. الا كانت قادره تخلص 100% تخلص. Ok, les frais de constitution. Les frais de constitution se composent principalement des droits d'enregistrement calculés sur le montant des capitales et des autres frais de constitution, honoraires du notaire, frais de publicité, les apports totalement libérés, les apports uniquement en numéraire. نشوف واحد l'application باش نفهمو أكثر. Une société anonyme est constituée le 14/11/2009 avec un capital de 900 000 actions, de 900 000 dirhams divisé
ont 9000 actions, 200 dirhams chacune, et sont totalement constituées d'apports en numéraire. هاد 900,000 درهم اللي عندنا كاملة اون نيميرير، يعني فلوس كاملة ما فيهاش لي ماشين ما دخلش فيها داكشي، اي انتيغرالمون ليبيري على كونستيتيسيون، وتليبيرات كاملة تخلصات كاملة للكونستيتيسيون، يعني خلصنا كلشي الكونستيتيسيون. دوطخ بارت لي فري دو كونستيتيسيون سيلفون ا 6000 درهم. نشوفو كيفاش غادي نخرجو هاد التمرين هذا. اول حاجه قلنا باسي او جورنال لي زيكريتور ريلاتيف على كونستيتيسيون. اول حاجه كنشدو حنا عندنا في التمرين ابور اون نيميرير، يعني قال لنا في التمرين عندنا واحد لابور اون نيميرير. كنشدو هذاك لابور اون نيميرير، قلنا الكونت ديالو هو 34 61، وكنزيدو واحد من وراه في حالة الا كان عندنا في التمرين ابور اون نيميرير و ابور اون ناتور. غير هنايا في هاد التمرين عندنا غير ابور اون نيميرير، غنديرو غير 34 61 في الديبي، وفي الكريدي غنديرو كابيتال سوسيال 11 11، وغنحطو المونطو ديال كابيتال سوسيال. هادي هي لافاز ديال سوسكريبسيون، يعني كنقول لهم خصكم تجيبوا لينا الفلوس. لافاز الثانيه ديال لا ليبيراسيون، يعني ديال تسديد هذوك الفلوس. كنشدو هذاك الكونط 34 61 اللي كان في الديبي كنحطوه في الكريدي ديما، كنشدوه كنحطوه في الكريدي وكنديرو معاه لا بنك. هادي ديما كنديروها بحال هكذا في لافاز ديال لا ليبيراسيون. كنشدو هذاك الكونط اللي في الديبي كنحطوه في الكريدي وكنديرو معاه لا بنك، وكنحطو نفس المونطو اللي عندنا اللي حطينا في الاول. وبالنسبه لي فري كونستيتيسيون الطريقه كتبقى صالحه ديما. كنشدو الفري كونستيتيسيون قال لينا 16000 درهم اللي عطاونا في التمرين، كنديروها مع لا بنك 21 11 الكونت ديالها، و 51 41 الكونت ديال لا بنك. ريغلومون ديال الفري كونستيتيسيون. هاد الفري كونستيتيسيون هاد الجورنال ديالها كيبقى بحال هكذا، كيتبدل غير المونطو هاديك 16000 على حساب كل تمرين. نشوفو لي زابور en numéraire et en nature. Application. La société anonyme Samix est constituée le 31/3/2012. Son capital s'élevait à 800 000 dirhams, divisé en 4000 actions, entièrement libérées à la Constitution. 1500 actions représentant un apport en nature. عندنا 1500 actions en nature، من هذوك 4000 actions اللي هي اورديناتور، حيت قلنا لي زابور اون ناتور يعني دي بيان، تقدر تكون اورديناتور، تقدر تكون ماشين، شي حاجه ملموسه. 2500 اكسيون ريبريزونطون لي زابور اون نيميرير، يعني ديبوزي او كونت بانكير دو لا سوسيتي، يعني 2500 درهم 2500 اكسيون من هذيك 4000 اكسيون اون نيميرير يعني فلوس. او كونت بانكير دو لا سوسيتي لي فري دو كونستيتيسيون عطاونا هنايا 17000 درهم. نشوف كيفاش غادي نونجسترو هاد الحالة. في المرحلة الأولى كنشدو لابور اون نيميرير، قال لينا عندنا 2500 اكسيون ريبريزونطون لي زابور اون نيميرير، 2500 اكسيون بالنسبة لي زابور اون نيميرير، وعندنا في الكابيتال سوسيال 800000 درهم 800000 درهم 400 اكسيون 4000 اكسيون. غنشدو 800000 درهم نقسموها على 4000 اكسيون باش تعطينا شحال كتسوى الاكسيون. كل اكسيون شحال كتسوى، نحسبو نديرو 800000 درهم نقسموها على 4000 اكسيون كتعطينا 200 درهم باغ اكسيون، كتعطينا 200 درهم باغ اكسيون. دونك غنشدو هاديك 2500 اكسيون ديال لابور اون نيميرير غنضربوها في 200 درهم باش تعطينا شحال الفلوس اللي حاطين اون نيميرير. عطاتنا 500000 درهم. وبالنسبة لابور اون ناتور غنشدو 1500 اكسيون نضربوها في 200 درهم باش تعطينا شحال عندنا. عطاتنا 300000 درهم هي اللي عندنا في الجورنال.
اول حاجه كنكتبو هذاك الكونط الاول 34 61 وكنزيدو عليه واحد، حيت هنا في التمرين عندنا لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيميرير. وبالنسبه للابور اون ناتور غنديرو 34 61 وغنضيفو عليه جوج باش نفرقو بيناتهم، ونديرو مع الكابيتال سوسيال 11. والمونطو اللي عندنا في كابيتال سوسيال 800 ألف درهم، غادي جمعنا لاسوسيي كونط دابور اون نيميرير و لاسوسيي كونط دابور اون ناتور غتعطينا نفس الكابيتال. هذه هي المرحله ديال لا سوسكريبسيون. بالنسبه للمرحله ديال لا ليبراسيون كناخدو الكونط ديال اسوسيي كونط دابور اون نيميرير اللي هو 34 61 واحد. قلنا ديما كنشدوه في المرحله ديال لا ليبراسيون، كنشدو هذاك اللي في الديبي كنحطوه في الكريدي وكنديرو معاه لا بنك. بالنسبه اون نيميرير كنشدو هذاك الكونط كنحطوه في الكريدي وكنديرو معاه لا بنك وكنحطو نفس المونطو 500 الف درهم اللي كانت عندنا في اون نيميرير راه حنا حطيناها. بالنسبه ل... بالنسبه لابور اون ناتور غناخدو هذاك الكونط اسوسيي كونط دابور اون ناتور اللي كان عندنا في الديبي غنحطوه في الكريدي وغنديرو معاه ماتيريال انفورماتيك. ما غنديروش هاد المره لا بونك، حيت لا بونك كنديروها غير اون نيميرير. اما هنايا كنحطو هاداكشي اللي عندنا، واش ماتيريال انفورماتيك، واش عندنا شي اورديناتور، عندنا شي ماشين، عندنا شي حاجه بحال هكذا، كنحطو هاداكشي اللي عندنا حيت هذا اون ناتور شي حاجه ملموسه. كنحطو القيمه ديالها 300 الف درهم. هادي بالنسبه لا ليبراسيون. المرحله ديال الفري دو كونستيتيسيون قلت لكم كيف ما في التمرين الاول كيف ما شفنا كتبقى نفس الكونط كيبقى كيتبدل غير المونطون، يعني الفري دو كونستيتيسيون في الديبي و لا بونك في الكريدي وكنحطو 17 الف درهم اللي عطاونا هنايا. هذا بالنسبه للتمرين الثاني اللي فيه الحاله ديال لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيميرير.